أهلا بكم أصدقائي وصديقاتي الأعزاء. في هذا الدرس سنتعلم رسم القرع أو ما يسمى باليقطين. ولكن أولا ادعمونا بالضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب. في منتصف ورقتنا نرسم قوس صغيرة، ثم نمد قوس كبيرة إلى الأسفل، ونرجع بقوس ونمدها إلى الأعلى مرة أخرى ونغلق الشكل. نذهب إلى جانب الشكل ونرسم قوس كبيرة إلى الأسفل ونغلق الشكل. نعيد نفس الحركة مرة أخرى ونذهب إلى الجانب الآخر ونعيد نفس الحركات. للجذع نرجع إلى أعلى القرع وفي المنتصف نرسم قوسين صغيرتين. بعدها نمد خط مموجا من عند القوس الصغير إلى الأعلى، نرسم شكلا بيضاوي عندها ونغلق الشكل بخط مموج آخر. نرسم خطوط متموجة بالجذع. وللكرمة نرسم خطا معكوس. ونرجع بخط معكوس آخر موازي. والآن هيا لنلون القرع. هل تعلمون بأن القرع يعتبر من أحد أنواع الفواكه؟ ولها مواد كيميائي نباتي في اليقطين لها تأثير إيجابي على مستويات الأنسولين والجلوكوز في الجسم. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الدرس. شاركونا رسوماتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك. تابعونا لمشاهدة المزيد من الدروس بالضغط على زر الاشتراك في منتصف الشاشة، وبإمكانكم مشاهدة الدروس الأخرى من خلال الضغط على الاقتراحات الظاهرة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا، ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.